دونك لو مومون ديال تي لا فورس تي غادي يكون بوزيتيف بلس تي فوا دي. دابا غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. عندنا تي ايغال 1,4 نيوتن ها هي، وعندنا دي ايغال غادي نرجعو لي دوني دي ايغال 10 سنتيمتر. دونك غنديرو 1,4 فوا 10 فوا 10 على بويسونس موان 2 حيت عندنا بالسنتيمتر خاصنا نرجعوها بالمتر. ملي غادي نحسبو غنلقاوها هي 0,14 نيوتن في المتر. حسبنا دابا ام دلتا ديال تي، ندوزو نحسبو ام دلتا ديال تي زيرو. غنرجعو دابا للشكل اللي عندنا هنايا. شوفوا معايا تي زيرو هاهي. بالنسبه لهاد لا فورس تي زيرو اللي هي لا طونسيون دو فيل، عندنا هادي ا، هادي هي تي زيرو، هذا هو لو فيل، عندنا هنايا لو كور سوليد اللي عنده لا ماس ام زيرو. فإلا لاحظتوا هاد لا طونسيون تي زيرو معاها واحد لا فورس اخرى اللي مقابله معاها هي تي. كاينه اون فورس مقابله معاها ولا تي بريم. شناهي هاد لا فورس هادي اللي مقابله معاها؟ هي لاكسيون دو فيل سور هاد الكور هذا. اذا هاد تي زيرو وهاد تي متعاكسين، عندنا تي زيرو ايغال موان تي. دونك لانتونسيتي ديال تي زيرو غادي تكون كتساوي لانتونسيتي ديال تي. علاش غيكونوا متساويين؟ حيت هذا الخيط هذا ولا هذا الفيل اللي خدينا هنايا دو ميم لونغور، ما كتبدلش لا لونغور ديالو. يعني ديما الا كانت واحد الفورس هنايا معاكسه مع الفورس الاخرى اللي كاينه هنايا ديال ميم كور اللي هو لو فيل، فغادي يكونوا كيكونوا متساويين. تي زيرو كتساوي تي. هذا من جهه. غادي نرجع هنايا نمثل بي لو بوا ديال هاد لو كور هذا، سميه لو كور اس. هاد لو كور بما ان لا باغ اي اون ايكيليبر، فحتى هاد الكور هذا غيكون اون ايكيليبر. دونك حنايا عارفين الا كان عندنا واحد لو كور اون ايكيليبر سيغما اف كتساوي الفيكتور نول. شناهي سيغما اف؟ هي بي بلس تي بريم ايغال فيكتور نول. ها هي بي ها تي بريم. يعني تي بريم شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي موان بي. دونك عندنا بي ايغال موان تي. دونك l'intensité ديال بي ايغال تي بريم. وشناهي تي بريم؟ الا رجعنا هنايا راه هي تي زيرو. دونك هادي كتساوي تي زيرو. قلو على هادشي. حنا الا جينا نطبقو هاد لا غولاسيون غادي نكتبو تي زيرو فوا لا ديستونس اونتر لا فورس تي زيرو و لاكس دو روتاسيون. شناهي لا ديستونس؟ هي جي ا. من جي حتى لا عندنا شنو؟ عندنا دي زيرو. هاي جي ا هي دي زيرو. دونك غادي نجي نكتب هنايا تي زيرو فوا دي زيرو. وشناهي تي زيرو؟ ها هي تي بريم. وشناهي تي بريم؟ هي بي، هي لو بوا ديالاش ديال هاد لو كور اس اللي عندي هنايا. دونك غادي نعوض تي زيرو باش بي فوا دي زيرو، نسميوه حتى هو بي زيرو باش ما يتخلطش لينا مع هاد بي اللي عندنا هنايا ديال لاباغ. دونك غندير هنا بي زيرو، ندير حتى هنايا بي زيرو، وهنا بي زيرو، وهنا كذلك، غير باش يكونوا مختلفين وصافي، باش تعرفوا كل وحده ديالاش. دابا غادي نشوفوا واش هاد لو مومون ديال تي زيرو بوزيتيف ولا نيجاتيف. ديما كنشوفوا على حسب لو سونس ديال لو روتاسيون. غادي نرجع للشكل. شوفوا معايا هنا هاد لو كور هذا ملي غادي يجر ليا لا باغ غادي تجرها بحال هكا فهاد لو سونس هذا. دونك ملي غادي يهبطها هو هنايا غادي تلاحظوا باللي هذا لو سونس انفيرس. اذا هاد لا فورس هادي تي زيرو كتجر ليا لا باغ في لو سونس انفيرس، العكس ديال لو سونس بوزيتيف اللي خديناه.
دونك لو مومون ديال تي زيرو كيفاش غادي يكون نيجاتيف موان وهنا موان. دابا غادي ندوزو نحسبو ام دلتا تي زيرو ايغال قلنا موان بي زيرو فوا دي زيرو. وشنا هي بي زيرو؟ كنعرفو بلي بي هي ان فوا جي دونك غتكون موان بي زيرو فوا جي. علاش خديت ام زيرو؟ حيت لو بوا ديال هاد لو كور هذا هو بي زيرو ولا ماس شنا هي ام زيرو فوا دي زيرو. نعوضو دابا عندنا ام زيرو هي 100 غرام غادي نحولوها لكيلوغرام في 10 على بويسونس موان 3. جي هي 10 و دي زيرو هي 14 سنتيمتر غنحولوها حتى هي 10 على بويسونس موان 2. ما نساوش هنا عندنا واحد الموان. ملي غادي تحسبوا هادشي كامل غادي تلقاوه 0,14 نيوتن في المتر. دونك غادي نعاود هنايا بالنسبه لام دلتا تي زيرو هي شنو؟ هي موان تي زيرو فوا دي زيرو. خدينا تي زيرو هي لانتونسيتي ديال هادي وخدينا دي زيرو هي لا ديستونس اونتر لا droite d'action ديال هاد لا فورس و لاكس دو روتاسيون. ها هي من هنا حتى لهنا جي ا هي دي زيرو على حساب لي دوني اللي عندنا. علاش درنا موان؟ حيت هاد لا فورس تي زيرو فين كتهبط ليا لا باغ شوفوا مزيان تهبطوا هنايا لتحت من هنا من جهه ا كتهبطوا لتحت. دونك لا باغ غادي تدور في لو سونس انفيرس غدور عكس المنحى ديال الحركه. من بعد ملي غنبغيو نقلبوا على تي زيرو ما نلقاوهاش في لي دوني ما عندناش شحال كتساوي. شنو غنديرو؟ غادي نمشيو لهداك الشكل. ها هي تي زيرو وهنايا مقابله معاها هاد لا طونسيون دي فيل ولكن اللي مطبقينها على هاد الجسم هذا سميناها تي بريم. تي زيرو و تي بريم متعاكسين يعني تي زيرو غتساوي موان تي بريم. الا خدينا لانتونسيتي ديال تي زيرو فغتساوينا لانتونسيتي ديال تي بريم غيمشي لموان. ملي كنديرو المنظم كتمشي لموان. ملي غنجيو نمثلو هنايا هاد لا فورس بي لي هي لو بوا ديال هاد لو كور هذا غادي نلقاو بلي بي زيرو كتساوي موان تي بريم. علاش؟ حيت هذا حتى هو اون ايكيليبر لا سوم ديال لي فورس ابليكي ايغال فيكتور نول يعني بي زيرو بلس تي بريم ايغال فيكتور نول. دونك هادي غتساوي موان الاخرى. من بعد غادي نكتبو بي زيرو هي تي بريم كتساويها غادي يمشي لموان غيمشي الفيكتور غتبقى عندنا لانتونسيتي كتساوي بي زيرو كتساوي تي بريم. وهنايا ديجا لقينا تي بريم هي تي زيرو. دونك الا بغينا نعوضو تي زيرو باش نعوضوها باش بي زيرو. شناهي بي زيرو؟ على حسب ملي كنعرفو هي لا ماس في جي ام في جي. دونك ام زيرو فوا جي فوا دي زيرو اللي عندنا هنايا ديجا في ابليكاسيون نيميريك وغادي نحسبو. دونك سالينا كيسيون 3. ندوزو دابا ل 4. بالنسبه للكاتريام كيسيون شناهي؟ calculer la somme des moments des forces et conclure. La somme شناهي la somme des moments هي سيغما ام دلتا اف. شناهي ام سيغما ام دلتا اف؟ المجموع ديال كاع لي فورس اللي عندنا هنايا. عندنا ام دلتا ديال اش؟ ديال بي بلس ام دلتا ديال ار بلس ام دلتا تي بلس ام دلتا تي زيرو. نعوضو دابا ام دلتا بي لقيناها صفر ام دلتا ار حتى هي صفر بلس ام دلتا تي شحال كنا لقيناها؟ هي ها ام دلتا تي هي 0.14 وشحال لقينا ام دلتا زيرو ديال تي زيرو لقينا هي موان 0.14. دونك غنديرو هنا بلس 0.14 موان 0.14. شحال هادشي؟ هنا عندنا جوج الاعداد متقابلين اذا عندنا زيرو. المجموع ديال لي فورس ديال ام دلتا ديال لي فورس كيساوي صفر وهاد
العلاقة هادي شنو كتسمى لو تيوريم دي مومون. امتى كتحقق؟ الا كان عندنا لو كور اون ايكيليبر. دونك هنايا تاكدنا بلي فعلا لو كور اي اون ايكيليبر. دونك لا barre est en équilibre. Très bien. كملنا l'application. غندوزو دابا quatrième partie. شنو هي الquatrième partie؟ هي le couple des forces. نبداو بلا définition. Un couple de forces F1 F2 est un système de deux forces parallèles de sens contraire de même intensité F égale F1 égale F2 et n'ayant pas la même droite d'action. Donc, شناهي ولا شنو هو le couple des forces. Donc, عندنا deux forces. ناخدو واحد الكور par exemple هذا. عندنا واحد لا فورس هنا سميوها F1 وعندنا واحد لا فورس اخرى سميوها F2 بحيث هاد لي دو فورس كيفاش دايرين باراليل توازيين. هادي اول حاجه. لانتونسيتي ديال وحده ديال F1 كتساوي لانتونسيتي ديال F2 كيكونوا متساويين. عندهم دو سونس كونترير متعاكسين. يعني هادي الا كانت كتجر ليا لو كور فيغ لو هو الاخرى كتجر ليا لو كور فيغ لو با. ولكن ملي كيدوروا ليا لو كور بجوج فاش غيدوروه كيدوروا ليا في ميم سونس. شوفوا معايا هاد F2 كتهبط لو كور هاديك تطلعوا. انا هادي غتهبطوا غادي يدور بحال هكا هادي غتطلعوا غادي يدور بحال هكا. دونك كيدور ليا لو كور في ميم سونس. بجوجهم كيدوروا ليا لو كور في ميم سونس ولكن هما لو سونس ديالهم تعكس. دونك الا كانوا باراليل لي droites d'action parallèles عندهم دي سونس اوبوزي تعكسين. l'intensité ديالهم متساويه F1 égale F2 égale à F en général. هاد لي دو فورس كنقولوا بلي تيكونوا لينا ان كوبل دو فورس. ان كوبل دو فورس يعني الا ما كانتش وحده ما الاخرى ما تقدرش تدور لينا لو كور. خاصهم يكونوا بجوج في نفس الوقت. ان كوبل دو فورس وكنمثلوه بهذا الشكل F1 F2 كنديروهم اونتر بارونتيز. عندكم هنايا دي زيكزامبل. عندكم هذا وهنايا كذلك وهنا كذلك. الا لاحظتوا ضروري خصنا نطبقوا دو فورس. هنا كنطبقوا هاد لا فورس بهاد اليد هادي وهنايا لا دوزيام فورس وحده كتدفع الفوق والاخرى كتهبط لتحت. حتى هنايا هاد اليد كتطلع والاخرى كتهبط وهنا كذلك هادي مثلا كتهبط وهادي كتطلع. دونك ضروري يكونوا هاد لي فورس بجوج باش يكونوا لينا ان كوبل دو فورس وباش يحركوا لينا ولا يدوروا لينا هاد لو كور هذا. ندوزو دابا لو مومون ديال هاد الكوبل دو فورس. كيفاش غنحسبوا لو مومون دان كوبل دو فورس؟ حنا كنعرفوا يلا نحسبوا لو مومون دون فورس وحده. دابا ولاو عندنا جوج وهاد الجوج كيكونوا مع بعضياتهم ما كيتفارقوش. دونك ام دلتا اف 1 اف 2 باش كنرمزوا لو مومون ديال ان كوبل دو فورس ب ام سي. كنديرو ام سي. شنو غيساوي لنا هاد ام سي؟ غيساوي لنا لو مومون ام دلتا ديال اف 1 بلس ام دلتا اف 2. نحسبوا عادي كنعرفوا ام دلتا ديال اون فورس هي لانتونسيتي ديال هذيك لا فورس في لا ديستونس دي. يعني غنديرو اف 1 في دي 1 بلس اف 2 فوا دي 2. وقلنا بلي هاد لي دو فورس عندهم ميم انتونسيتي يعني اف 1 ايكال اف 2 ايكال اف. غنعوضوا هاد اف 1 باف غتولي اف فوا دي 1 بلس وهاد اف 2 حتى هي غنعوضوها باف غتولي اف فوا دي 2. نعملو باف غتولي اف في دي 1 بلس دي 2. غنرجع دابا لهاد الشكل هذا. عندنا هنايا الدلتا لاكس دو روتاسيون من هنا حتى لهنا. شنو عندنا؟ دي 1 لا ديستونس اونتر لا droite d'action ديال اف 1 و لاكس دو روتاسيون. ومن هنا حتى لهنا شنو عندنا؟ دي 2.
ملي كنجمعو هاد دي ان و دي دو كنلقاو واحد لا ديستونس دي. شناهي دي؟ هي لا ديستونس اونتر لا droite d'action ديال اف 1 و لا droite d'action ديال اف 2. دونك غتولي عندنا هنايا ايغال اف فوا دي. شناهي دي؟ هي دي 1 بلس دي 2. راه لقيناها هنايا. عقلوا على دي هي المجموع ديال لي دو ديستونس، يعني من لا droite d'action ديال اف 1 حتى لا droite d'action ديال اف 2. وشنا هي اف؟ هي لانتونسيتي ديال وحده من هاد لي دو فورس، حيت هما كيكونوا متساويين، يعني اللي خدينا راهم بحال بحال. حتى هاد لو مومون ديال ان كوبل دو فورس يقدر يكون بوزيتيف ولا يكون نيجاتيف، على حسب واش هاد لي دو فورس اولا هاد لو كوبل دو فورس كيدور لينا لو كور في الميم سونس بوزيتيف